السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ وياكم حمندلي من يوميات حمندل. اليوم فيديو للدجاج. اعذرونا على التقصير لان ما مصور لكم الدجاج. اقبل اعتذاري، انا زعلان ضبحان والله، سامحوني والله. فشباب، الدجاج كله مات، ظلت عندنا كم دجاجة. هاي وحدة، وذن البشات، وذن الدجاجات، بس ذن البقن عندنا. هاي واحدة، اثنين، ثلاثة، هاي مات فحلها، جبنا لها هذا الفحل، هذا الفحل جديد. بهذا المقص هنا، هذا البرابل، هذا البراميل، هاي خلصتني. هاي هنا بيضة. يا الله يا علي. مقص ذني. يعني بعد ماك حتى بق، يعني فارغات ذني، ايش اخليهن هنا؟ من الخانات فارغات، يعني ما بين ولا شي جاب. منظفين وعايفين. عندنا هاي اللي هنا الدجاج الكركة، إذا تتذكرونها. يا الله، هاي يعرف شباب مرضها شني، علاجها، اكتب لنا بالتعليقات. بس هيك وتقوم تقلب لي ورا، مي يمها، كل يمها. ها هاي هذا الدجاج، هاي البشة الجديدة جابوها لنا. هذا الفحل مالنا الأسود، هذا الفحل لكم تشوفون. يا الله، هذا الدجاج. هذا البزلني، هذا فحل وهذا فحل، وهاي نثير. شباب، جو حار، مشغلين ومبردة وهن هيك. عندنا هواي دجاج مال شباب، دجاج حيل هواي ما في. شباب، اللي يشوف الفيديو لا ينسانا بالتعليقات، يزيد تعليقات، يشترك، يعطي لايك للفيديو حتى نستمر بالنشر. بس الجو هم يصير شوية بارد، نجيب نرجع دجاج. هاي هسه أنا بالسطح جاي أصور والحرارة يطلع الموبايل جو الحرارة عالية، حرارة عالية. شوفكم نظف هذا البرج، ننظفه. نظف هذا البرج. جبت المكناسة والشفرة، نظف أول شي هذا البرج. هذا هم كانت بيه دجاجة وطلعتها هي الكاركة. شن ذابها هنا وذبيتها بذاك القفص الكبير. نفتح هذا السيت، هذا ما نحتاجه، سدينا. شباب اللي يشوف الفيديو خليه يشترك بطريقة ويفعل الجرس حتى يصير عندنا دعم قوي نستمر بالنشر، نقوم نطلع لكم نروح من الصيد. هاي صدق والله؟ لا صدق والله. طبيعي بس هذا جو من حار وجاي بس بساعة حتى ما يطلع. هسه أحسن. من هذا هنا حتى نجيب علاقة لونية نعبي بيه. عفوا هذا المكان. طب للبرج الجو أول ما نطلع الصناديق، خلنا نطلع الصناديق وارجع. شباب حطيت الصناديق هنا مكان، فرغتها هسه كنسة كله ورتبه لهم. هذا البطل هم قصيناه. شنو نبلش؟ بطلين شباب حتى نبدل هذا كله. ما بعدون خاف التصوير ما واضح. جاي هسه شلون صار المكان نظيف وحلو. مت هنا شوفوا النقومية ونرجع ذنب مكانهن. مثل هذا من هنا، هذا وسخ ذبه كله. هنا نجيب الثانية ونبديها، خليها بصف أحسن. ساعدنا فرخ هذا، هاي احنا شادين الفراغ طلع عندنا. ضربة براغ شباب حتى الدجاج من يصعد هنا ما يقلبها. الماضي الجو كله صار هنا، بس القونية نعبي اللاقي نطلع نجيبها. شباب هسه هاي الكونية جبناها، تعبنية تنعبيه قبل هنا بين كم تصوير لاي. وان شاء الله الفيديو يعجبكم. يعني قلت لكم بس يصير شوية جو بارد يرجع لنا، ارجع انا شفته قبل اسوي، اجيب لي دجاج اذيب، وما ارجع اجيب واذب حيوانات. يعني هسه ما اقدر اجيب كل شي، ما اقدر. ليش؟ لان الجو حار يضرب المرض ويموت همين. سلمين هذا كله، بس هاي شوية. خلصت هسه، طلع الكونية برا. هسه شباب نجيب لنا هذا المخلوق بيض غدا تطيح تكسر. انتبهوا شي هاي مهم تبغى جوا. انطب. هسه هنا واضح التصوير شباب ان شاء الله. شباب هاي النجارة تفيد الدجاج. يا الله. مو هواي هواي شباب، لأني طشرنا هنا. إن شاء الله التصوير واضح عندكم. هاي البلقة على هنا ترش هيك رش. الصباح الثانية همين نسويها هيك. وهسه زين، هسه كله زين، بس هنا شوية، يعني هذا طلع هنا شوية، هذا الركيع طشرين هنا حتى هذا نعطي الشباب يفيد الدجاج كلش. هذا النجاح. نرجع نطلع القونية، طلعنا القونية نرجعها بمكانها شباب. هسه هذا الدجاج قدامكم، نمشي هسه نخليه يطب جوا. يا علي واو البش حلو سواس. طب الدجاج هنا، شوف شلون قام يلقط الديج. ما بيه حشرات هاي، بس الدجاج يشوفه يقوم يلقط بيه يسوي بيه. شباب لا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل الجرس حتى نزيد لكم بالنشر، نزيد لكم بالطلعات، مغامرات نقوم نطلع. هذا غداهن، الرق مفيد لهن. لأن بيه مي هواي، شوي يساعدهن أبرد يبردهن. نطيهن الأكل شباب، لأن هن هسه جوعانات. شو نسوي؟ خليهن بس يتسلون شوي هسه. تعال تعال. شوف شباب، الموبايل جاي يقول درجة الحرارة عالية. نجيبها هسه هاي، يا الله، بسم الله. هاك. يا شباب يلا شباب، هسه ننهي الفيديو وياكم هنا شباب، وينتهي الفيديو. لا تنسونا باللايك والاشتراك، تفعيل الجرس. في امان الله.